يا زعيم لك مكانه ولك قدر ومقام. ارحب ارحب وانت يا شيخنا قدرك كبير عند ربع من سلايل مطاليق الكرام. مرحبا والله يحييك يا حضرة نبيل، يا حساما في المواقف ولا مثلك حسام. انت بالحذلين يا شيخنا سيف شديد، والمدح لا يكون مثلك ولا فيها كلام. والله انك يا ابو راكان للخايف نصير، وانت تاريخك يسجل على صدري وسام. ما تحسب حساب ما راح لو تعطي كثير، يا كريم ما تغيب لما جات انسحاب. اشهد انك باش القوم في شر وخير، يا شجاع اللي دعيناك تاتينا اهمام. انت من يدري رقاب العرب وانت الخطير، وانت تاج الراس في ذمتي علي الحرام. ما حلفت الا وانا صادق وانت السفير، للرجال اللي لما احتجتها تاتي ولام. يا ابن حذلين انت وجه العرب، يا ابن حذلين انت وجه العرب وانت المنير، والولا لك يا ابن حذلين في حرب وسلام. مرحبا عند ابو الخنزب وابن عم كبير، عند شيخ اللي مدحناه والله ما نلام. دايما متواضع مع كبير ومع صغير، واتنومس في الكفن في مسك الختام. واستاذنكم قصيدة في الشيخ فنيس بن مسفر، ويجي من الندايل ابو مسفر ويستاهل. امدح الوادي وصادق في كلامه، يا صليب الراس ومخلف زعامه، يا وريث اجداد عالين المقامي، من بني عمي عجب منهم حزامه، وابن خنزي يفتخر به كل يامي، يا معرب من خوالي ومن عمامه، وافي الغالي واقدم لك سلامي، واتشرف يوم اقصد في مقامه. اشهدك اللي يتجمل في الزحامي، يا كبير القوم والعز وسنامه، اتنومس فيك يا نسر الكرامي، يا ولد عود العسل جنة عظامه. يكتب التاريخ جودك كل عامي، بالكرم يا شيخ والعز ووسامه، يا عجب عيني ويا غاية مرامي، والله انك قرم الصعبة مرامه. شيخ شمل ولك قدر عند الحشامي، لك من ربع يصدون الجهامه، وابن عاطف يوم شوش ما يلامي، ما هو مستغرب فيك الشهامه. والسلام ورحمته مسك الختامي، يا وريث اجداد ومخلد زعامه. سلامة. صح لسانك. كما نستمر مع القصائد الترحيبية وقصيدة عن عبد الرحمن بن مسفر بن الخنز، فليتفضل. جزاكم الله خير. ارحبوا يا ضيفان، ارحب ابي الحذرين عبيد زعيم يا عند ابن خنز وعند ابن العبد. مرحبا ومسهلا. من ضيق الوقت والله الربع توهم بلغون ولا حتى اكبر من ذي هنا ابيات، واقول ارحب هلا واسطورنا لكم ساعي، ارحب هلا واسطورنا لكم ساعي، ترحيب لنا في هالغاية في الليل، الكفو مثلك سيد فعله يداعي ابن جلال من تهج حكيم، ربعك يوم الاسباع بقع جاعي، يوم العذاب والسيوف المصاقيل، عدوهم يصبح عشان السباع يشهد على قول يزحول وحرحيل، يشهد على قول يزحول وحرحيل، والترك تشهد يوم فعل الشجاعي، قالوا سجين وقال وروني الخيل، لمحة بصر ثم جندل الخصم داعي، الفارس اللي يشد كل الفراجيل، ذوقه بالحذلين سمى لفاعي، وخذ الرهن بعد السجن والغرابيل، هذا كلام الصدق ما هو خداعي، تناقل اهل الاجيال جيل مع جيل واختامها باسم المطلق الداعي. يا مرحبا ترحيب انت في الجليل. سلامتك. صح الله لسانك. والآن قصيدة مع شاعر الوطن الشاعر فلاح آل مخلص، فليتفضل. السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير جميعا. مرحبا والله ومسهلا. يقول: يا ولي العرش يطلب منك العبد المروفة، يا ولي العرش يطلب منك العبد المروفة، في يدك صوت العذاب وفي يدك باب السماح، يخطي العبد الضعيف وتدمع العين الذروفة، وانت مزبان الضعيف وسعد مكسور الجناح، يلا ارفع رايتي والراس فوق الروس نوفة، يا حجاب الشاعر الموهوب من كل النواحي، ابتدى قاف على رجم الفخر يفتح مضوفه، مفتخر برجال يام وهم عصاي وهم سلاحي، عد ما نشا كثير تسقي البيدا قنوفه، عزل يحتدها الرعاد والبراقه لاحي. مرحبا يا شيخ قوم يذكر وفعله نشوفه، يا حفيد اسنان توردها على العدة القراحي، ترفع البيضاء السلطان الكرم مكرم ضيوفه، وترفع الراكان بن حذرين والجد الفلاح. مرحبا يا شيخ قوم يذكر وفعله نشوفه، يا حفيد اسنان توردها على العد القراحي، ترفع البيضاء السلطان الكرم مكرم ضيوفه، وترفع الراكان بن حذرين والجد فلاح، يزعم ايام وراكان دول يام صفوفه، في صباح وفي هجاد وفي هجاد وفي صباح، فارس اسمه رفيع وسجل بسيفه وحروفه، تشهد سروج الخيول وتشهد وجيه الفلاح، إلى التقى جيشه مع الحفين منوى بالنكوفه، يختلجهم بالخيول وبالسيوف وبالرماح، وانت يا سلطان بن سلمان وقفتك معروفة، ترتقي للحمل لك الركب والصياح صاحي، يسلك الحالة يفك رقاب ويومن مخوفه، ماكن في دولة ابن سعود وديار الصباح، وعبدك الايمن محمد بالوفا تندى كفوفه، نادر يلبس على صدره من امجادك وشاحي. وانت يا سلطان بن سلمان وقفتكم معروفة، ترتقي للحمل لقف الركب والصياح صاحي، يسلك الحالة يفك رقاب ويومن مخوفه، ماكن في دولة ابن سعود وديار الصباح، عبدك الايمن محمد بالوفا تندى كفوفه، نادر يلبس على صدره من امجادك وشاحي. مرحبا يا ربعنا الهشام والنار محفوفة، الترحيب بالشلال مقدمها والبن فاحي. مرحبا عند ابن جم في منحر الغاوي سيوفه، مرحبا في دار ربع حجرهم ما هو يباحي، باسم ابن خنز جعل مدات يمناها ام خلوفه، يرتقي منصر ركايب في هجاد في صباح سلامته. صح الله لسانك اللهم نقول لكن لنا قلبنا افعالكم وتاريخكم وجدكم الحاضر والماضي. وبالختام نسال الله العلي العظيم ان يديم علينا نعمه الامن والامان، ويحفظ وطننا الغالي، ويحفظ لنا بلدنا الشيخ صلاح الاحمد الصباح وولي عهده الامين، ويتقدمون الخمس بهدايا للشيخ سلطان بن سلمان بن حذلين أقل من واجب وقدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيلوا ذي ودوها منا هنا. See.